اصبح الخير اسيدي. فاق محمد هاد الصباح، قال باغي يصايب واحد هذا داك ال accoudoir ديال الطوموبيل. ما عنديش، يعني الفكرة هو انه نحط يدي بحال هكا، حيت ملي كنسافر تسافيره طويلة كتبغي تحط يديك شوية هكا اليمنيه. donc هذا normalement كيديروا فيه الطواسه، ما محمد وقع عنده الطواسه، يعني قطعتو لهيه باش frein à main نقدر نطلعو هنايا. وهذا غادي ندير ليه شوية الفرش هنايا، وعاد غنغلفو بجيسيف ونشوف شي زيف قديم هنايا شي مكان هكا مثلا. الفرشيه غتكون لتحت، وهذه شريتها، راكم عارفين هاد ال agrafeuse هادي كتلصق في الخشب، ها بحال هكا، ها هي التصويره. صافي، هذه هي الفكره. المهم غنجربها، صدقات ما صدقاتش غنلوح هادشي كامل، ما عندنا ما نخسرو. خصنا شي زيف يكون شوية جديد، غالبا ما عنديش. نمشي نجيب شي تيشيرت قديم ولا شي حاجة ولا شي خاميه كما كان. donc الفرشيه normalement ما كاين ما احسن من l'éponge، ولكن ما عنديش شي éponge اللي نقدر نقطعها، donc غنديبانيو بهاد الفرشيه هادي. voilà، دابا غنرسم عليها ونقطعها. الصراحة الشي كيتفرتت، ما كنحملش هاد الصوت هذا. الفرشي نمشي بحال هكا. نعم سيدي يا ساده، هكا هكا وقاصح الفرشي بحال انا ما عنديش الفرشي هو الفرشي قصح من l'éponge. لا donc غادي ن abandonner، خصني نمشي نقلب على شي éponge ضروري. ها هو لقيت هذا، كنت داير به حيت كنت في الطوموبيل، داير فيه يعني كن isoler به هذا لتحت، غيجيني قد قد واقيلا. هذا بعدا رطب، ما عرفت فين واصل كاع. نقطع غير واحد الطريف صغيور، هذا بعدا زوين رطب، يعني احسن من الفرشي. تستعمل واكتشفوها بجموعين. وقيلا غادي ندير وقيلا العمارة الكبيرة لا شي ما عمري عمرتها، ما عمري عرفت كيفاش كتستعمل، ومع انا عنيد ما غاديش نقرا غالبا شنو غيكتبوا ليا، يعني نفس العبارات خلطوهم في بحال الكرافوز. كيفاش كتعمر هذا هو السؤال. غالبا غتعمر من هنايا، لا نقراو واقيلا ياك. هنايا غتكون 100%، غير هي كيفاش. صافي عاد فهمت واقيلا عاد. واقيلا كيتحطو غير هنايا، الله اعلم. المهم نجربو هنا اش خاسرين، غالبا غيكون بحال هكا. تخربق الحل. حيت هادي ما جيتهاش، هادي خصها تحل باقي. ودي قرا بحمد الله يهديك محمد. المشكل كيكتبوا بزاف، هادشي ما خصوش الكتابة، خص ما رسمو. خصها تحيد كامل هاد اللعيبة هادي. انا اللي ومن بعد من بعد كتحط هذا، الله اعلم. هي هذيك السمحة. هاد دابا هادي كتجي هكا ساهلة. عمرتها بزاف، عمرتها. شي بحال القرطاس. واجد الله اعلم، نجربوه. donc نحيدو عندنا هادشي كامل. دابا الفكرة هو غادي ندير هذا هكا، ياك هكا نبداو من هنا ويدور. بسم الله. شوفوا ولا هادشي واش خدام، قلعك تورك هكا صاحبي. قرطاس. ولكن كتفرقش، كتشتت ليا، كتهرسها. يعني هذه مزيانه واخا شي يقدر يخرج من هذاك سميتو، ماشي مشكل. هادشي غير تجريبي وصافي، ماشي محال يصدق. هنا ما غنديرهمش كاع، حيت هنا غنحط يديا. ما عرفتش كيبان لكم في يا شتا بدات. الله، هادشي اللي خاصنا صافي نقطعو هنايا، حيت هنا غيكون سميتو غيكون frein à main، يعني ما كاينلاش. خلينا الشتا غنكمل هادشي، هذيك الساعة راه العام كامل يقهر لينا بالحرارة. هاد بنا ليك ها والله الا كتنقط بالله. نجمع تفو. يلا قلنا زعما نخدمو شوية. دابا مشات تجهلات. الصراحة باقي ما مجهداش بزاف. واش بان لكم نعاود ليها عاوتاني باش يلاه نلقى الراحة؟ ها هي واش غتشد؟ فكرة مزيانه. ندير لها هاد الشيء، لا غير خفيفة، غير محاولة الزمرة. شد ثلاث. ما تشداتش، donc ما نقدرش ندير ليها جوج قدام حد، ولكن غنديرو دابا زعما تبقى غير هكا. عندي واحد الفكرة، غنقطع عليه واحد الطريف ونخشيه هنا صافي، بلا كاع ما نلصق ليه باقي. اللي غادي ندير نعبر هنا، هو خصو يكون اصغر شوية باش يلاه يدخل هو هذاك. تك، علاش ما نديروش هادو هكا؟ والله الا كتفكر بفم عند الله طارك ضايع. دابا يشد ولا ما يشدش؟ شتي دابا بعدا شوية. يلا دابا نديكم باش تشوفوا هذا المشروع فين كان غادي اصلا. دابا هي الطوموبيل ياك، فاش كتكون سايق شي طواله، فاش كنقول لك طواله هي واحد 600 كيلومتر بعدا ولا غادي لدولة اخرى. دابا هنا الفكرة ديالي voilà شي حاجة بحال هكا، accoudoirs راه كيتباعو كاع ولا كيجيو مع الطوموبيله نيشان. غير انا كيعجبني نصنع شي حاجة، ولكن هادشي بان ليا علاش كينزل من واحد الشيء. والله شي حاجة قد قد، شوف واو واو، وعاد نيشان هي هذيك. واو frein ما نقدر يطلع. الصراحة مزيان. المهم راه جاني هو هذاك، واللي مزيان هي amovible، يعني طق نحيدو نهار محتاجوش و نهار نحتاجو نقدر نديرو غير فاش كنكون مسافر شي تسافيره كبيرة. ها هو، والناموسيه ما غاديش يديرونجيها باش نبغي الناس. نقدر نصبغ هنايا بحال هنا، نقدر نخليها هكا. المهم دابا عجبني. غادي غير نزيد ليه شي ولا بركه، حيت شتي ما كيوصلش حتى لسميتو، يعني يقدر يتحيد، ولكن ها لا شاد، شاد. يقدر غير ندير له وحده في هذا القنت هذا، صافي صافي. المهم نديرو هاد الفيديو هذا بلا مونتاج، صبروا على محند راه محن. خص العمارة قلنا ياك. شتي حنا تعلمنا هادشي دغيا، ماشي شي حاجة صعيبه، غير هي خصك تاك. dommage ما كتهز جوج عمارات. بقاو غنشارجيو هنا. بسم الله. صراحة بحال هاد ال matériel مزيان يكون عندك، واخا كتستعملو مرة مرة يقدر ينفع. كيخدمو بها صحاب الصالونات. حكي واحد ال réglage هنا ما شفتوش لاش كيصلاح، زائد ناقص. كاين شي عمارة، باقي العمارة علاش ما بغاش؟ درتها نسيت اللي كنت درتها، ما قلتو لي والو. ها هو هاد زائد ناقص لاش كتصلح. OK ما شرحوهاش ياك، ما قلبناها. اسبانيول، انجليز، فرنسا، كاين فرنسا ولا العربية؟ ها هي العرنسية. علاش واش حاط الكتابة يا صاحبي؟ ولا زائد ناقص. زائد يقدر، ما عرفتش، نجرب. الا خرجت لديك الجهة يعني راه علاش مبقاش كتخرج كاع. وخرجت جوج مرة، يعني كانت تكون سوا. Vrai تهلاو يا. المهم هو محل ندبر على راسو. هنا غادي نفكر واش نصبغو ولا لا. صافي هاي الروينه. شتي ديك الشتا بغات تخلعني واقيلا. المهم راه عندي شوية الدوزان الصراحة، كل مرة كنشري شوية، ماشي ضروري تشريهم مرة، كل مرة كتشري حاجة حاجة حاجة، وضروري الدوزان. بحال دابا هادو شتي هادو ديما كينفعوك، كاع اللي طايح عندي ديما عندي كيديبانيوك. قبيلة انا درت واحد بحال واحد هنا تهرست ليا شي واحد هرسها ليا، هادي ديال الزاج، هادي ديال المراية، هاي درت ليها 3، شتي شاده. فاش كتكون مسافر ضروري يكون عندك بحال هادشي. تهلاو يا.